بمجموعة الملك مع وزرائه. وكان من طبيعة هذا الملك أنه عندما يأخذ أسرى يقدمهم قرابين لآلهتهم، كأنهم قرابين يذبحوهم ببلدهم. ولكن الآلهة لا تقبل أي إنسان فيه إعاقة، اللي دانه مقطوع، اللي كرهه مش مليح، اللي إصبعه مقطوع. فعلا أخذوا الوزير الأول جردوه من ملابسه، طروا عليه كامل متكامل، فقالوا له القرابين انت قربان للآلهة، قدم وقدم الثالث والثالث. جاءوا على الملك عروه فحصوه فوجدوا أن إصبعه مقطوع. قالوا لا، إن الآلهة لا تقبل من به إعاقة، انت مقطوع ناقص، رجعوها على مملكته. انبسط، عاد إلى وزيره قال لقد صدقت في مقولتك لعله خير. فابتسم الوزير وقال لعله خير. قال له جننتني طول الوقت عن الخير، شو الخير اللي عندها؟ سجدت. قال أرأيت لو أني كنت معكم لأنا قدمت قربانا من الآلهة فلعله خير. سجني كذلك. بوركم أيها الأحباب، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك لنا جميعا في هذه الليلة، وأن يتقبل الله تبارك وتعالى منا دعاءنا، وأن يقبل الله تبارك وتعالى منا صلاتنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وإلى القيام بإذن الله تبارك وتعالى إن شاء الله. إخواننا الكرام، نخصص الآن شيئا من الدعاء للمرضى بالتحديد وبالذات إن شاء الله. ماشي يا إخواننا؟ اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح لنا آباءنا وأمهاتنا، وأصلح لنا أزواجنا وزوجاتنا، وأصلح لنا أبناءنا وبناتنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا وهمومنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضى بلدتنا خاصة، واشف مرضى المسلمين عامة. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا من الشباب والذكور والإناث والأطفال والشيوخ يا رب العالمين. اللهم أعدهم إلى بيوتهم معافين سالمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم أغث إخواننا المسلمين في الصومال. اللهم احقن دماء إخواننا المسلمين في سوريا وفي اليمن وفي ليبيا وفي فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين فإنهم لا يعجزونك. اللهم احصهم عددا واقتلهم بلدا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. هذه الموعظة رجال تأثروا بالقرآن، رجال تأثروا بالقرآن الكريم. كان الواحد منهم إذا ما تليت عليه آية من آيات الله تأثر من هذه الآية. فلذلك القرآن الكريم هو من غير، هو من بدل، هو من أحدث التغيير في كثير
من الرجال من عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، مرورا بالصحابة الكرام، مرورا بالتابعين وتابعي التابعين إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. القرآن الكريم كان الواحد منهم إذا ما تليت عليه آية وإذا ما تلا على نفسه آية كان يتأثر، وأول من كان يتأثر بالقرآن هو قدوتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم طلب من عبد الله بن مسعود أن يقرأ عليه القرآن، فقرأ عبد الله بن مسعود على رسول الله سورة النساء وتلا عليه 40 آية، وعندما وصل إلى الآية فكيف إذا ما جئنا بكل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم حسبك الآن، حسبك الآن، حسبك الآن. فنظر عبد الله بن مسعود فإذا بعيني رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان من الدموع. تأثر النبي صلى الله عليه وسلم وهو من تنزل عليه القرآن، وهو من تنزل عليه القرآن تأثر بقراءة عبد الله بن مسعود. لم يحتمل أن يكمل عبد الله بن مسعود قراءة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، حسبك الآن، فإذا بعينيه تذرفان صلى الله عليه وسلم. ثم سعيد بن جبير عالم من علماء المسلمين كان إذا ما قرأ القرآن ووصل عند قوله تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، كان يرددها أكثر من 20 مرة وهو يردد هذه الآية ويبكي. وسعيد بن جبير من وجوه التابعين ومن علماء التابعين ومن الذين اشتهروا برواية الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا أن آية من كتاب الله عز وجل تجعله يبكي ويذرف الدموع ويرددها مرارا وتكرارا وهو يبكي واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ثم أحد الصالحين كان عندما يسمع ويقرأ عليه القرآن كان يتأثر وكان يبكي. سيدنا عمر بن الخطاب لماذا تغير؟ ما كان أشد حربا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأكثر عداوة لرسول
ظهر مغشيا عليه أغمي عليه. في رواية بتقول لازم الفراش شهرا كاملا. من آية إذا وقعت الواقع ليس لوقعتها كاذبة. وعمر بن الخطاب كلنا يعرف من هو عمر بن الخطاب. عندما توفي ووضع في القبر شبيه ملاكين عشان يسألوه، لما الملاكين يسألوه يقولوا من ربك؟ هو الذي سألهم، هو الذي قال لهم من ربكما، هو الذي سأل الملائكة. ومع ذلك عمر يتأثر بالقرآن الكريم. أختم أيها الإخوة الكرام عشان نستشعر بهذه الليلة، ليلة القرآن وليلة الذكر، ونتأثر بالقرآن ونتفاعل بالقرآن ونتفاعل مع كل آية ومع كل كلمة، وخاصة وإحنا في الأجزاء الأخيرة من القرآن الكريم، وهذه الأجزاء فيها الخشوع إن شاء الله تعالى. سيدنا عمر يقول أول ما دخل الإسلام قلبي قال خرجت في ليلة من الليالي ومررت بجانب بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا برسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ القرآن قال فشدني، وكان ساعة الكفر قال إيش شدني، فجلست تحت النافذة أستمع. سيدنا عمر يستمع للقرآن، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ من سورة الحاقة، كان يقرأ من سورة الحاقة. سيدنا عمر تأثر بالقرآن فقال في قرارة نفسه بحدث، والحديث بينه وبين نفسه، وقل والله إن هذا لكلام الكهنة، والله إن هذا لكلام الكهنة. في سورة الحاقة طوالي هما قال هذه الكلمة طوالي، الله سبحانه وتعالى برد عليه وما هو بقول كاهن قليلا ما تذكرون. طوالي رد عليه القرآن الكريم، هو بيقول كاهن، القرآن الكريم بيقول وما هو بقول كاهن. فقال سيدنا عمر هذا قول الشعراء، هذا قول الشاعر، طوال القرآن الكريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. فسيدنا عمر يقول هذا كلام محمد، هذا كلام محمد صلى الله عليه وسلم. فماذا قال الله سبحانه وتعالى؟ طوال رد عليه تنزيل من رب العالمين ولقد تقول علينا بعض القوي لا أخذنا منه باليمين ولا قطعنا منه الوتين. وشيء تنزيل من رب العالمين. قال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد. شوف